السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم من غوسات حتعجبكم وحتعجب كاع ولادكم وعائلتكم. هاد لا غوسات نخدموها في الشتاء كيما نخدموها في الصيف، كيما نديروها بالشربه ولا بلا سوب، كيما نخدموها تاني بأون سالاد. حتجوز بزاف بنينه. هاد لا غوسات مخدومه بالفرماج اي بالجبن والثوم، لو بان وفرomage اي دلاي. تبعوني وتشوفوا كاع اسرار هاد الخبز وكيفاش حيخرج لي بزاف هايل. دونك الا حتعجبكم هاد لا غوسات ما تنساوش كيما العاده ان لايك، abonnez si vous n'êtes pas encore abonné, un commentaire si vous avez besoin de quelque chose. تبعوني. pour le pain ديالي ولا لا بات ديال لو بان تاع الخبز ديالي نسحق الفرينه على حساب الحاجه. ما نقدرش نقول لكم exactement combien on a besoin de la farine parce que selon les farines qu'on a. كيما نسحقو تاني كاس حليب يكون تياد يكون دافي هكذا باش يسهل لنا عمليه خميره الخبز. كيما نسحق 4 كاس ديال الزبده دايبه le beurre fondu. Sinon vous pouvez le remplacer avec de l'huile. وهاد الحليب vous pouvez le remplacer aussi avec de l'eau. تقدروا ترمبلاسيو هاد الحليب بالماء، لكن حيخرج لكم افضل بهاد لاغوسات اللي حنمدها لكم. كيما تسحقوا تاني حبه بيض، كاس سكر، نص مغرفه قهوه ديال الملح، مغرف كبيره ديال الياغورت الطبيعي. اللي ما عندوش ان ياغورت ناتور يقدر يخدم بالكريمه الطازجه ولا بلا كريم فريش. دونك بوفي لو رامبلاسي. une grande cuillère à soupe تاني كيما نقولوا ملعقه كبيره ديال الخميره الخبز ولا لوفور بولونجير. كما قلت لكم هنايا لازم لي ملعقه كبيره ديال السكر اللي حتعاونني في الخميره ديالي. دوك ما عليا غير نجيب ان ريسيبيون وين نقدر نخدم المكونات ديالي. انا فاش ندير هنايا نبدا بالحليب. جو كومونس بار لو لي. كيما حنزيد الخميره لا لوفور بولونجير نزيد ديالي تاني لو سكر. دونك ما عليا غير كو جو ميلونج هاد لي زانغريديون ديالي جوست هكذا ندوبو هذاك لو سكر à faire fondre le sucre et la levure boulangère. Je ramène هاد لو فيلم اليمونتير ولا الغطاء الشفاف الغذائي، الورق الشفاف الغذائي سمحوا لي، ونغطيها باش يسهل المفعول ديال خميره الخبز ديالنا. دونك نخليها حوالي 10 دقائق environ 10 minutes, le temps que la levure boulangère elle va faire son effet, et on revient pour continuer le reste de notre recette. هكذا من بعد ما خليت هذيك الخميره الخميره الخبز تفاعلت، دوك ما عليا غير نجيب ونزيد عليها الزبده. قلت لكم 4 كاس الزبده. اللي ما عندوش الزبده يدير الزيت. هنا ندير حبه بيض هكذا ونزيد عليه هاد الياغورت الطبيعي. نخلط كاع المكونات ديالي. نزيد عليه الملح والسال. كيما نجيب هذيك الفرينه ونزيدها غير بالتدريج هكذا. Si vous avez un pétrin, vous pouvez utiliser un pétrin. لا عندكم الخلاط الكهربائي تقدروا تخدموها بالخلاط الكهربائي. سينو تقدروا تعجنوها غير هكذا بيديكم هكذا. On rajoute la farine un peu à la fois quand on arrive à la fin jusqu'à qu'on obtient une pâte collante. Pas trop collante quand même. ما حاجة تكون لاصقة بزاف ولكن
تكون طريه بالبزاف. هكذا كيما راكم تشوفوا لحقت لافان ديال الفرينه، ما نزيدش بلوس. هكذا راهي طريه او ميم طون تلصق شويه في اليد. دوك ما عليا غير نزيد عليها مغرف اون كويير دو لويل دوليف تاع زيت الزيتون. هكذا ونعجنها غير شويه. on va la pétrir juste un petit peu, juste comme ça. غير هكذا. من بعد ما عجنتها شويه دوك نعاود نجيب لو فيلم اليمونتير ديالي ونعاود نخطيها ونحطها في بلاصه دافيه هكذا باش تطلع لي بالخف. دونك je vais la couvrir avec le film alimentaire et je vais la laisser dans une place un petit peu tiède, une pièce un petit peu chauffée, comme ça elle va doubler le volume et je reviens pour la travailler. هكذا من بعد ما خمرت لي خليتها حوالي 45 مينوت، حوالي 45 دقيقه. دوك ما نجيب يدي ندهنها غير شويه بالزيت avec un petit peu de l'huile comme ça colle pas dans mes mains ونقطعها en deux. هكذا نجيب شويه فرينه ونحلها. Comme ça, on va l'étaler environ 1 cm et on va la laisser reposer pour la deuxième fois. Et elle va regonfler encore une deuxième fois. هكذا نزيد نعاود نحليها على هاد الجهة تاني. هكذا نجيب ونرفدها ونحطها داخل ان بلاطو. هاد لو بلاطو الا كان ما يلصق لكمش تقدروا تحطوها هكذا. الا كان ان بلاطو اللي يلصق لكم ديروا له شويه زيت، ولا كيما تقدروا ديروا له تاني ان بابيي كويسون من التحت. انا جو سي كو هاد لو بلاطو ما يلصقليش دونك جو بو الفير غير هكذا. Donc انا ما عليا غير باش نغطيها بان فيلم اليمونتير. قلت لكم جو بريفير دو couvrir avec un film alimentaire parce que تخمر لي بلو فيت كو كي نغطيها بالطرشون. دونك انا ما عليا نزيد ندير لا دوزيام لا ميم شوز ونخليهم يخمروا ونعاود نولي لكم. كيما راكم تشوفوا من بعد ما خمرت لي خليتها حوالي نص ساعه. نجيب موس وعلى الجهه اللي ماشي حاده. Sur l'autre côté du poteau, je vais faire des traces comme ça. Sinon, je peux utiliser le bout aussi. غير هكذا. ودوك الوسطاني نجيب نقسمو دي كاري. نقدروا نقولوا تشبه للبقلاوه الوسطانيه. غير هكذا. كيما راكم تشوفوا قطعتها على هذا الشكل. دوك ما عليا غير نجيب ان اوف باش ندير لا دورور بيه ونجيب ندهن كاع وجهها. جو باديجوني tout le pain d'Elna. C'est un pain vraiment complet avec une salade, il y en a assez largement, ou avec une soupe, ça passe super bien. هكذا. من بعد ما خدمتها كيما راكم تشوفوا دوك نجيب ليتاب اسونسيال اللي حتمد لها بلوس دو غو. انا هنايا جبت البيرسيل je l'ai coupé en petits morceaux. كيما راكم تشوفوا j'ai mis de l'huile d'olive comme vous pouvez utiliser aussi le beurre. كيما تاني حنزيد الثوم ولا de l'ail
هكذا. من بعد ما خلطت كلش دوكا ما نجي غير نزيد لها هكذا من الفوق، وهذا حيمد لها بنه روعه، وهي بنه لو بيرسيل مع الثوم هكذا. ويبقى لنا غير بنه الجبن ولا الفرماج هذاك، ونزيدوه لها دوكا من الفوق هكذا. والنص الاخر نخليه للثانيه. نجيب جبن الموزاريلا كل واحد والجبن اللي يحبو. انا في هذه خدمت بجبن الموزاريلا ولا لو فرomاج دو موزاريلا، وحنزيدو لها من الفوق. هذا حيزيد يمد لها طعم بزاف هايل هكذا. ونجيب ونحطو لها هنا وين قطعتها dans la partie où je l'ai coupé. Pareil, je continue et je remplis toute la partie ديالي. من بعد ما خدمت لها درت لها كاع هذاك الفرماج. Maintenant, je préchauffe le four d'y à 200 degrés jusqu'à 220 degrés. Il faut une haute température. On les environ une demi-heure et on doit surveiller la cuisson. Je vais ramener l'autre et on va la préparer ensemble en attendant Hadia نحطها داخل le four. La deuxième, je vais faire juste ça. Ou pareil, je vais faire avec le couteau. Et je vais faire des rondelles هكذا sous forme un rond. ونعاونها غير هكذا avec mes doigts. pareil نزيد هنا في الوسط تاني. اي pareil نحط هنايا واحده اخرى صغيره في الوسط. دوك ما عليا غير نجيب هذاك الزيت هكذا غير هكذا. Je travaille avec le fromage de chèvre. Celui qui aime bien le goût un petit peu plus fort يقدر يدير لها هاد لو فرomage. Sinon le fromage يقعد اختياري. Le fromage que vous voulez, vous pouvez le mettre. غير هكذا. Je continue le reste. هذه نحطها هكذا في الوسط. Et le reste ندور له كاع بهذا لو فرomage. دوك نزيد نرابي عليه شويه فرomage. انا هنايا حنخدم بلا ميموليت كيما قلت لكم. تقدروا تخدموا بليمونتال، تقدروا تخدموا باي فرomage واحد اخر. قلت لكم نديروها على 200 درجه يكون سخون ونحطوها et on surveille la cuisson environ على 4 ساعات. نحلو عليها ونشوفوا كيفاش ولات لنا. كيما راكم تشوفوا لا بروميير طابلي طيابها ما شاء الله خرج لي دوري. كيما راكم تشوفوا فريمون قطنيه ما شاء الله. دوك ما عليا غير نجيب لو ريست ديال الزيت ديالي مع الثوم هكذا وندهنها كاع هاد الخبزه ديالي من الفوق هكا باش تكون عندها اون بريونس. وتزيد لها بنه فوق بنه. Et la même chose pour la deuxième qui حنخرجوها من الفوق تاني. On va faire la même chose. كيما راكم تشوفوا quand vous voyez le pain ديالي راه وجد لي. Vraiment c'est un pain qui est magnifique هايل رطب. كيما راكم تشوفوا طيابو خرج تاني بزاف شباب. Et pareil pour la deuxième تاني هكذا. C'est très bon avec
ان بون بول دو سوب ولا شوربه كيما حبيتو. في رمضان يكون بزاف هايل، سورتو اللي يحبوا يعجنوا ويخدموا الخبز في الدار، هذا بزاف ساهل. سينو ما عليكم تاني ديروه غير avec une assiette de salade, ça passe super bien aussi. مي سينو كيما قلت لكم هذا خبز ما شاء الله خفيف وبنين وعنده ذوق روعه. ما عليكم غير تسيوه وترجعوا لي بالخبر. اللي عجبوك كيما العاده يدير لي ان جيم. Si vous n'êtes pas abonné, abonnez à ma chaîne. Sinon, بقاو على خير.